كل عام وانت بألف خير يا أحلى وردة. شكرا حبيبي. كل عام وانت بألف خير يلي خطفتيني. هسه الا تجيب طاري الخطف بالنص. لا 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 لا، مو هذا الخطف، أنا أقصد خطف يعني خطفتي قلبي، خطفتي مشاعري، خطفتي عيوني، هذا الخطف أقصده. اليوم ماكو خطف، ماكو فدية، ماكو والله خطفناه راح نجيبه ما أعرف إيش، تطلبنا 4 دفاتر عمو لا لا لا، هذا انتهى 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 أبد أبد. اليوم إلك وبس. لعد هذا لمن خاطفه؟ هذا خاطفه مو على مود الفدية، لا لا لا، يعني مو شنو؟ هذا مغني مشهور خطفته والفدية مالته يغني بعيد ميلادي. صدق؟ يعني هذا مطرب؟ مطرب، وانا لو بيدي إيه؟ ما اجيب هذا، لا لا لا. المن؟ لو بيدي اخطف لك كاظم الساهر. اي لعد ليش ما خطفته؟ ما يجي العراق كان خطفته. حرامات. لو بيدي اخطف لك ماجد المهندس. اي ليش لعد؟ اجى بخليجي واحتمال بعد ما يجي. لو بيدي اخطف، لو بيدي اخطف لك رحمه رياض. ليش؟ بس انا ما اخطف رحمه رياض. ليش ما تخطفها؟ لان ما ازعل وحده اسمها رحمه. واني هم إيه؟ ما اقبل يزعل اليكس. ما دام ما تقبلين يزعل اليكس، لا تخلي رحمه واليكس يحتفلون بعيد ميلاد رحمه. خلينا نسمع المطرب. يلا، هو هسه مبين منه بس كرشه، ان شاء الله اذا وصلنا راح تبين ملامحه. هي اكيد راح اعرفه اني. طبعا. يلا قوم. تا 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 تا. شنو هذا؟ هذا مغني؟ اي شنو ما مبين من لحيته. بس انا ما اعرفه ولا شايفته. شو ما تعرفينه؟ هذا مشهور مشهور كلش مشهور، بس يعني هو لا، بس هم صح، هم الظاهر هم كلهم متشابهين يعني. هو عنده 7 مليون على انستغرام يمكن. وشي يغني؟ ما ادري ايش مدريني، بس يعني لحظة هم طبعا هم كلهم يتشابهون ونفس الشكل ونفس الصوت. هذا ساعة اقول لك شنو اسمه؟ ليش اساله على اسمه ذا تعرفه؟ هو يمكن من اسمه يمكن نعرف الاغاني مالته. يا عيني تسألني على اسمي؟ إيه؟ ما تعرفني. شنو اسمه؟ نور الحنين. ها نور الحنين. ولا سامعه بيه. صح، اللي يسمون الحنين يمكن بيوم 27 نفر يعني. زين يابا هسه مو مهم اسمك، حبيبي غني لنا اغنية فرحيه، زوجتي اليوم عيد ميلادها. عيد ميلادها. اي غني لي غني لي خل اسمع. يلا. في عيد الميلاد انا اغني اغاني فرحيه. فرحيه؟ جيبه. يعني مثل اغنية اي ليش احبك ليش؟ جاي منين؟ لا شنو؟ مستحيل. انت اللي تغني ليش احبك ليش؟ لا مستحيل، ما اصدق. تخبل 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 الاغنية. طلعتي تعرفينه؟ اي اعرفه. اسمع اسمع خلي يغنيها. الظاهر يمكن يدخلون فلاتر على شكولكم فما تعرفكم، لكن نعرفكم من الاغنية. احنا شنو علاقة بشكلك؟ لنا علاقة باغنيتك. وليش احبك ليش؟ ليش احبك ليش؟ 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 ليش احبك ليش؟ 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 ليش احبك؟ ايه مو ليش؟ ايه ايه ايش هالصوت؟ ليش هاللعبان النفس ليش؟ ليش هاللعبان النفس؟ وهذا غنى؟ شنو هذا غنى؟ مو قلت احب هاي الاغنية و24 ساعة اسمعها. مو هيجي. لا شنو شلون طلع صوتك حلو؟ صحيح مثل ما قالت احنا بالمونتاج خلوهم فلاتر فيطلع الصوت حلو يعني. الله يخليك عيد ميلاد زوجتي يعني، وانا ولا يهمك ولا يهمك، اليوم عيد ميلادك تصير احلى عيد ميلاد بالدنيا. اي يلا عوفك من ليش احبك ليش، غني لنا اغنية ثانية بس تكون فرحيه وترقص وكذا وعيد ميلاد والدنيا تنقلب. يلا يلا. واللي يحكي ويانا راح نشيله بعبوه، واللي يحكي ويانا راح نشيله بعبوه، واللي يحكي ويانا راح نشيله. عود اسكت. الشرطة لا تجي. شنو عبوة؟ شنو عبوة؟ هاي اغنية، هاي اغنية بيها عبوة؟ ايش مدريني؟ يعني اكو منطق هالشكل، وين اكو اغنية بيها عبوة؟ اي عادي عادي، الناس تطلبها وتحبها. اغنية ايش هاي؟ صدق كذب عبوة. عيد ميلاد عيد ميلاد، انسى الحفلات هاي انساها، الله يخليك عيد ميلاد ومحترم وبوكر عصابة محترم، الله يخليك. ماشي شنو عبوة؟ غني اغنية غيرها. راح اغني لكم اغنية ثانية هم كلها تطلبها. يلا نسمع. إيه؟ لا هاي الثانية متفائل بيها. يلا يلا. الاغنية تقول إيه؟ والله انقص راسه نخلي دمه بطوله، والله انقص راسه خلي شنو؟ اقول لك شنو دمه بطوله يا معود؟ هذا ايش يغني؟ لا وانتبهي، يقص راسه بالبداية والنوب يخلي دمه بطوله، مع العلم انه هاي اغنية، شنو؟ اغنية اغنية يا ناس. أغنية. هو الغناء ليش صار؟ ليش بيه هاي السوالف؟ هاي الاغاني بعد لا تغنيها، فهمت؟ شنو يا يسمعها؟ يا يسمع هاي الاغاني. عافية اريد اغنية حلوة رومانسية، ما يصير هالشكل. غني اغنية رومانسية وبطل هاي الاغاني، يمكن حتى ما جايبه 1000 مشاهده باليوتيوب، حتى 1000 مشاهده ما جايبات يمكن. هاي كل وحده من عندهم جايبه 130 مليون على اليوتيوب. 130 مليون على ولكم تامر حسني ما يجيب 130 مليون، اقلش رحمه. سالم علي، اريد اغنية اريد اغنية اريد اغنية. رحمتي ولا يهمك. لحظة لحظة لحظة، شنو قلت لها؟ رحمه. رحمه؟ وانا اسمي الكسندر. والله يعني اكون ممنون لكم اذا تتوسطوا لي بدبي، بالدوحه، اروح هناك. وانت وعبواتك رايح دبي شو تسوي عمي؟ يطردونك من المطار، يطردونك. يلا غني اغنية فرحيه، عيد ميلاد. اغنية لعيد ميلادي، اغنية. هسه خلينا نعوفش من ذوقه، نغني الاغنية اللي الكل متفق عليها. يلا. happy birthday to you. احسن شيء. يلا. وين؟ ومن الاستاذ نور شو اسمك؟ حنين. نور الحنين. يلا. راح يغني ليش؟ يلا. happy birthday to you، ها ها، happy birthday to you، ها، happy birthday to you. لا مستحيل، يعني معقولة؟ بطلوا هذا، بطلوا الغناء هذا، ليش تسوون انتم؟ ليش هيك خرب عيد ميلادي، خرب عيد ميلادي، خرب. ولا يهمك، هسه اطرده واخطف لك واحد احسن منه. لحظة لحظة، هي هي هي، ولك احسن من عندي. اسكت اسكت. ها، happy birthday to رحمة، happy birthday to you. من هذول؟ ما تذكريهم؟ لا. هذول اللي خطفناهم جايين يحتفلون بعيد ميلادك لان يتذكرونه. يا لحظة لحظة لحظة، دول اللي خطفتوهم؟ اي. وجايين يعايدونها؟ طبعا، على مود تعرف الانسان اللي مهتم بشغله وعنده ضمير ويهتم بشغله الناس كلها تحبه. زين، ما تدفعون الفدية؟ يعني اكو واحد دفع الفدية لو شنو؟ لا لا لا، اطلع برا اطلع برا اطلع بدون فدية، كل شيء دفعت بلا راح نطردك منها. لحظة، ولا اريد تغنينا اي اغنية من اغانيك التعبانة. لحظة لحظة، لا هو وين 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 اطلع؟ وين اطلع؟ اعطوني هذا شو اسمه؟ شنو ما اعطيكم شيء. يلا برا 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 برا، ولا تغني اي اغنية رجاء، لا تغني اي اغنية، يلا اطلع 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 اطلع. اغنية واحدة بس. يلا يابا، يجوز الامل بهاي الاغنية. يلا يلا. والله انقص راسه خلي دمه بطوله، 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 والله انقص راسه. الكيك الكيك نصه الي، الكيك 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 نصه الي. ها okay، اقول لك خلينا نطلع ويحتفلون وياه، ذوق المجتمع صاير عالي.